President Trump is a failed leader. He will go down in history as the worst president ever. The good thing is that he soon will be as irrelevant as an old tweet. But what are we to make of those elected officials who have enabled his lies and his treachery? I will remind them of what Teddy Roosevelt said. Patriotism means to stand by the country. It does not mean to stand by the president. واش في اخباركم ميريكان مكبته بالاحتجاجات دابا؟ الالاف ولا الملايين ديال المواطنين يخرجوا للشوارع ديال امريكا. السؤال هو علاش؟ واش السبب سياسي بوحدو ولا شي مشكل كيعيشوه المواطنين الامريكيين اعمق باللي حنا ما عارفينش؟ قول لي اش واقع بالضبط. الاحتجاجات ما خرجتش في مدينة وحده، لا، في بزاف ديال الولايات، اللي كتبين بان ازمة في الدولة ديال امريكا بصفة عامه، في البلاد كامله. في نظركم شنو هي هاد الازمة اللي غادا تكون؟ ازمة المعيشه، اكبر سبب اللي نايض عليه الروينه باش خرجوا هذاك عباد الله كامله. اكثر سبب هو الغلاء ديال الاسعار. الكرا ولا غالي، الطبيب غالي، حتى التعليم تا هو ولا صعيب تقري ولادك تما في امريكا. مصاريف. هنا كتبان بان الهجرة والانقسام كاين، يعني راه بزاف ديال المواطنين الامريكيين برانيين. الملف ديال الهجرة هو اكثر موضوع حساسية للسياسة ديال دونالد ترامب، اللي صارم وقسمت الشعب لصنفين، مؤيد ومعارض، وهذا الانقسام هذا زاد في المشاكل ديال الشارع الامريكي. هنا كنستنتجوا بانه ولا انقسام سياسي، الميريكان ولات كتعيش حاله انقسام واضحه، هادو كيشرقوا وهادو كيغربوا، ما بقاش غير في الاعلام بوحدو، ولا حتى في الشارع عايشين هذيك العنصرية مع بعضياتهم. هادو كيقول لك حنايا مع دونالد ترامب، هادو كيقول لك حنايا ضد السياسات اللي كيعطينا ديك الافكار ديالو هو ضدهم. وقع مشكل في البلاد، يعني يخافوا على الشباب والمستقبل ديالهم. الشباب الامريكي دابا راه مكاعي، طالع عليه الدم، ما كايناش الخدمه، بزاف ديال الكريدي، والمستقبل ما باينش اصلا. فحالنا فحال اسمحوا لي، قال فحالنا، لا حنا احسن منهم، حنا ماشي سوقي انا فين حنا، ما علينا. قال لي بحالنا. اللي واقع دابا في امريكا ماشي غير تظاهرات هكا دايزين وصافي، هذا راه message من الشعب الامريكي بما ان هناك مشاكل حقيقية كاينه وسط الشعب الامريكي وراه خاصة ضروري حل. هما كيلقاو ريوسهم حل ضروري. واش غادا تستجب لهم السياسة الامريكية ديال دونالد ترامب ولا غادي يكملوا في الاحتجاجات ديالهم ما يتسوقوش لهم؟ خلي لي الراي ديالك في الكومونتيرات لتحت. تهلاو.